محبس كله ذهبي، قالب ذهب، الصياغة مالته كلش حلو. محبس تلبسينه تفرفشين وتدندشين بهذا المحبس من تلبسينه، بحيث من تلبسينه وتروحين يم حبايبك، اذا كان عندك حفلة لو مناسبه، كلش بارز ومبين بايدك، يسوي ضجه بايدك هذا بالحفله يم حبايبك. من تلبسينه كلها تقوم تباوع على ايدك، وخاصة من تصفقين وانت لابسه هيك محبس، غير مصيبه، مصيبة والله مصيبه، من تلبسين هذا المحبس وتصفقين لو من تهلهلين. محبس يكون بارز حلو بايدك، شكل هندسي، شكل راقي، وعندي بيه احجام، وباع الموديل مالته شلون حلو. هذا المحبس هو يجيب العين من تلبسيه، مو هو يوخر العين، هذا هو يجيب لك العين. تلبسيه تفرفشين وتدندشين بهذا المحبس. عندي بيه الحجم 8 اللي هو يلبس ايد وسط، وعندي بيه الحجم 7 اللي هي ايد ناعمة. هذا الحجم 7، هذا ايد ناعمة، والحجم 9 ايد ضخمة. ثلاث احجام عندي بيه. لازم تعرفين حجم ايدك يلا تطلبين من عندي حتى ادز حد.